جبتهم؟ يلا يا باشا تعالى فضيهم. فضيهم وملاتي من غير. ايه ده هتفضيه في الزباله وتاخد غيره. بص فوق الكيس وراه. خلاص ولا في اكل تاني؟ ها؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي لكم يا جماعة، تحياتي لكل متابعينا وكل الناس الجميلة اللي منورانا على قنواتنا على اليوتيوب. تحياتي لكل متابعينا في كل مكان في الوطن العربي وكل مكان في محافظات مصر. أحلى صباح مع الطيور وأحلى يوم جديد مع الطيور يا جماعة. بقالنا كتير ما صورناش العصافير. طبعا الحمد لله في تزايد، الفرخة عندنا شغال. طبعا ده بناء عن هدوء الجو وبناء عن تعودهم كمان في المكان. العصافير بتبدأ تشتغل يا جماعة بناء عن التعود، يعني العصافير بتتعود على المكان الأول قبل ما تبدأ تفرخ وقبل ما تطلع فرخ وتشتغل. طبعا زي ما انتم شايفين منظر مريح للاعصاب بصراحه. يعني لما يكون اي حد من الغواة او اي حد من المربيين يبدا يربي عصافير، اول حاجه بتحصل معاه ان اعصابه بترتاح. يكفي بس ان انت تجيب كرسي وتقعد جنبهم تتفرج عليهم، لان طبعا معروف ان طيور الزينه او اي طيور عامه زي الحمام والعصافير والحاجات دي من ضمن الحاجات اللي هي بدات بالسلام وعلمت الحب والحاجات دي كلها. طبعا ده منظر جميل يا جماعه اللي احنا شايفينه دلوقتي، وطبعا حاجه بصراحه تفرح. تمام، خد يا باشا اللي انت عايزه. حاجه بصراحه تفرح وحاجه تبسط البني ادم لما يشوف المنظر ده قدامه. طبعا يا رب كل الناس اللي بتحب تربيه الطيور والكلاب والحاجات دي ربنا يبارك لهم في كل اللي عندهم. احنا عارفين ان الحاجات دي بتبقى غاليه على فكره بفلوس. تمام، وطبعا يعني الواحد ما بيتسلق ان الحاجه تبقى كويسه عنده والتربيه حلوه عنده، فاحنا كلنا ما بنتسلق لحاجه زي كده. تمام، طبعا بتبقى محرش شويه بس في التعامل مع الحاجات دي، لان الحاجات دي حساسه جدا يا جماعه. الطيور دي والعصافير والحاجات دي حساسه جدا، ولازم تكون مأمن على الاقفاص بتاعتك. لازم تكون مأمن على الاقفاص بتاعتك. تمام، علشان طبعا مفيش حاجه تطير منك ومفيش حاجه تروح منك، لان الطيور ما بتعلمش مكانها، يعني مفيش ألفة للمكان زي الكلاب والحاجات دي. طبعا انا هنا كده علفت اهوت العصافير واطمنت على الاكل بتاعهم والميه. تمام، بعد كده بقى احنا برضو بصينا على الفرخ بتاعهم. زي ما انتم عارفين ان انا نقلت مكان الفرخ.
طبعا هنا يا جماعه ده يعتبر الاكل بتاع العصافير اهو، ده اللي انا غيرته، بنلمه من قدامهم وبنحط اكل جديد وبنشيل ده تاني، يعني بنرجع نستعمله تاني. في ناس بتقول ان هو ممكن يسبب امراض وحيه زي كده او لا يا جماعه، طالما انت مطمن ان عصافيرك الحمد لله او الطيور اللي عندك ما فيهاش اي امراض، يعني واضح في الفيديو الحمد لله ما فيش اي امراض في العصافير وحالتهم الصحيه بنسبه 100%، فمش مشكله ان انت تاخد الاكل تنفخه وترجعه تاني، دي ما فيهاش اي مشكله. طبعا وجه الاختلاف هنا ان احنا بنلم الاكل من ده ومن ده ومن ده ومن ده وبننفخ كله دفعه واحده، لكن في الفتره اللي احنا بنتكلم فيه في ناس بتقول هنا وهنا وهنا ممكن يكون في جزء عندهم مرض او مشكله صحيه هيعدوا الباقيين. لا، الموضوع مش كده، طالما انت متاكد ان عصافيرك كلها كويسه تمام، قلب الاكل على بعضه عادي. لكن لو انت شايف جوز تعبانين دولت تنفخ اكلهم لوحده، دي معلومه للناس اللي متابعانا. لو انت شايف جوز عصافير مثلا زي دول مثلا تعبانين، لا ناخد اكلهم ننفخه لوحده ونعبي لهم اكل لوحده، ما نقربش اكله من الاكل التاني. كده انا نفخت اهوت تمام. تحياتي ليكم وتحياتي لكل الناس اللي بتحب طيور الزينه، وتحياتي لكل متابعينا. ما تنسوش يا جماعه احلى عصافير في الدنيا، ما تنسوش الكاميرا تيجي كده تعملوا لايك وشير وتفعلوا الجرس، وتحياتي لكم جميعا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.